بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم حبايبي في مطبخ هند وإيمان. لو عندك عزومة، بدل ما تجيبي حاجة مخللة من بره أو تشتري ترشي أو تعملي سلطة، بما إن الحاجة غالية فتيجي نخلي الخيار مع بعض أسهل لك وأرخص لك. هنصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم ونجيب أي بطرمان أو أي علبة هتخليلي فيها. هنحط فيها مية من الحنفية، مية ساقعة ومش مية سخنة، والخيار بيقعد تخليل 3 أيام. هتحتاجي ملح وهتحتاجي خيار طبعا، وهتحتاجي اللهم صل على حضرة النبي، يعني ربع كوباية خل، وهتحتاجي معلقة توم. اكتر من كده مش هتحتاجي، و3 ايام وهتاكلي الخيار فوق التحفة. الموضوع سهل وبسيط والفيديو مش طويل، فانت هتجيبي 2 كيلو خيار وهتعملي زي ما انا بعمل كده. هنصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم. وهديك واردين وريتك خدت قد ايه من الخل. طبعا الخيار هنغسله تحت ميه جاريه، وما تنسيش الموضوع ده. وهناخد معلقه توم. اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. والخيار الحاجه المخلله اللي لازم يتحط لها توم، او الحاجه اللي هتخليها لازم تحط لها توم. يعني الخيار الزيتون ما بتحطلوش توم، ولا الجزر ولا الحاجات دي كلها، لكن الخيار لازم توم. هنحط هنا بقى قرن فلفل، ومع يعني ما عملش حاجه ممكن تستغني عنه. وممكن تحطي معاه فلفل، بس انا ما حبيتش ان انا بصراحه احط مع الخيار فلفل. هندوب الملح كويس جدا. حطينا هنا 2 كيلو خيار، حطيت لهم كيس ملح بالظبط، كيس ملح من الكيس الصغيره مش الكيس الكبيره. خلي بالك الكيس ده تقريبا بجنيه ونص او ب2 جنيه حاجه كده. في كيس اكبر منه فده صغير يعني، فانت تحطي الكيس الصغير. ودقت الحق بتاعه. اللهم صل على حضرتك يا نبي صلى الله عليه وسلم. هنا كنت عاملاه يوم الاربع. ما شاء الله، من الاربع اخر النهار. يوم الجمعه كنا منه المغرب. هنحط بقى الخيار كله وهنغطيه وهنركنه على جنب. لو انتي وصلتي معايا للفيديو هنا وانا بحط الخيار كده، ما تنسيش بقى اللايك، عشان ايه الفيديو مش طويل، كل الموضوع 2 3 دقايق يعني. صلي على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. ما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب لمطبخ هند وايمان. ولو انتي مش مشتركه اشتركي وفعلي الجرس عشان ان شاء الله يوصلك كل جديد. اللهم صل على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. خدت بس خيارتين كده، خلصنا وايه. وهنغطي العلبة وهنسيبها ال3 ايام اللي احنا قلنا عليهم. لايك بقى وشير، وشكرا للمتابعة حبيبتي. سلام عليكم.